بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا فاتين بصحة وأحسن حال. صباح الفل، صباح التفاؤل، صباح الجمال، صباح كل حاجة حلوة على عيونكم. وحشتوني جدا جدا، وحشتوني الفيديو اللي فات، وحشني كلامكم الجميل، وحشني دعواتكم ليا. بالله عليكم محتاجة دعواتكم، محتاجة دعواتكم جدا جدا. ادعوا لي بالله عليكم كده قبل ما تفطروا. دعوة كده بالشفاء، وربنا يتم شفايا أنا واللي زيي. يعني مش شفا تام، يعني يخف من الالام اللي انا بحس بيها، بس مش طالبه منكم اكتر من كده بالله عليكم. الحمد لله انا قلت لكم قدرت اصوم، الحمد لله رب العالمين. بس تعبانه جدا جدا، ربنا عالم بيا انا عامله ازاي، وبعد الفطار ده بيبقى شكلي عامل ازاي. بس الحمد لله رب العالمين، احنا احسن من غيرنا، فما تنسونيش من دعواتكم بالله عليكم. فانا عارفه انتوا لما بتدعوا لي والله تدعوا لي من قلبكم، تسلموا لي يا رب. اعز اخوات واغلى اخوات، كلامكم على راسي ودعاكم ده في قلبي. تسلموا لي يا رب، ما تحرمش منكم ابدا. تعالوا نبتدي يومنا النهارده معاكم، يوم جديد. وخلي بالكم من يوم جديد كده، لما بقول لكم يوم جديد من يوميات خدوجة، يبقى كل حاجه طازه. فخدوا بالكم من الكلمتين دول، عشان هتكلم عليهم بعد شويه. هقول لكم على يعني موضوع حصل، بس مش دلوقتي. خلينا في اول يومنا كده. وحصلت يعني كارثتين في اليوم دوت، اقسم بالله. يعني انا كارثه منهم كنت انا هروح فيها، بس ربنا ستر الحمد لله. وجوزي برضو حصل له مشكله، بس الحمد لله ربنا في بيتنا، وربنا سترها معانا يعني. من فضل ربنا وستر ربنا ثم دعواتكم، الحمد لله انها بتيجي على قد كده، الحمد لله رب العالمين. فالنهارده يعني او قبل ما نبتدي يومنا، يا ريت ما تنسونيش باللايك، بالله عليكم ما تنسوش اللايك، عشان ده اللي بيرفع الفيديو. ودعوة منكم حلوة كده بتفرحني. ويا ريت تشيروا الفيديو لاحبابكم واصحابكم، عشان كده اترفع بيكم، ودايما ظهري ومساندني. يعني اللي بيقول تعليق كده ولا كده، في بلاقي اللي في ظهري، وبلاقي اللي بيرد بدل مني. فتسلموا لي يا رب اعز اخوات. فالنهارده بعد ما كان الدولاب خلاص نشف وكان في البلكونه، يعني او ان الاوان بقى ان احنا نلم كراكيب. والله العظيم لحد دلوقتي الدنيا مليانه كراكيب، في الصالون فيها كراكيب، والبلكونه مش قادره اقول لكم. مطرح الايام اللي فاتت دي كان الشتاء، كان الدنيا قلبت كده مره واحده والشتاء، وكانت البلكونه فيها تراب. فانا اساسا مش عارفه اسيقها من الكراكيب اللي فيها، اللي كانت في اوضه الطبيخ. فانا نفسي تفضل اوضه الطبيخ كده، اقسم بالله، ولا عايزه احط فيها دولاب ولا كراكيب، ولا عايزه تبقى فاضيه كده. بس انا مش عارفه اودي الحاجات اللي التانية فين. حاجات والله، حاجات مليها اول من اخر، ومش قادره ارميها. بس مش عارفه هعمل فيها ايه. فانا هلم اللي هلمه ان شاء الله فيها، مش هحط فيها كتير. وهشوف ان شاء الله صندوق كده ولا حاجه، بس مش هقدر اطلعه في السطح دلوقتي، عشان لو الدنيا شتت الصندوق هيبوش والدنيا هتتبهدل. ولو في حاجه، لان كده كده في صيني تحت السرير، حاجات صيني قديمه قوي قوي من ايام الملك فاروق. مش عارفه بقى الصيني قديم جدا جدا. حتى في الرشاقة هنا كانت في اللي هي الأطباق العسلي دي وحاجات كده يعني قديمة قوي. فدي يعني كانت كلها بص مزيته، وكانت التزييت فيها والله العظيم ما كان عايز يطلع. فانا عملت خلطه هنشوفوها ان شاء الله في الفيديو الجاي. طلعت بص، مجرد ما بمسح مسحه بصبعي كده طلعت في ايدي دهون سنين بقى. يعني دي كانت محطوطه في اخر الرشاقه فوق خالص، محدش بيمد ايده عليها ولا حد بيطولها اساسا. انا عشان نبيضه وننزله الرشاقه، انا طلعت على كرسي زي ما انتوا شفتوا، عشان بس ايه اطول الحاجه اللي فوق خالص. فبالتالي محدش بيجي جنبها. فانا كل ما اجي جنبها بصراحه اقول مش وقتها، خليها دي عايزه لها رؤى كده، عشان اشوف لها وصفه كده ولا اي حاجه، وان ايه ابوشها بيها وتطلع معايا بسهوله ما تدوخنيش. بصوا حتى جنب الغساله هنا في الصواني دي بتبقى تحت الدولاب، وكراكيب تانية في الصالون. هتشوفوها الفيديو الجاي ان شاء الله. الدنيا كلها مليانه كراكيب بتاعت اوضه الطبيخ. بس هنا دخنا على بال بصوا، ما الحوض ساقط. الحوض احنا كنا ساندينه وحاطين طوبة فوق الدولاب، ساندين بيها الحوض، عشان الحوض ساقط كده ايه ملخلع شوية، فالمية مش بتتصفى منه. فدخنا هنا على بال ما دخل الدولاب مكانه.
انا فرحانه بقى ان الدولاب الحمد لله اتحط اخيرا. فانا بقول لكم ان هو انا مش عارفه احط المواعين والصواني والحاجات دي كلها جوه الدولاب ولا اسيب الدولاب للكراكيب التانية. فهنشوفه في الايام الجايه ده، هنشوفه هنعمله ايه ان شاء الله. بس وقت رمضان ضيق. ف وهنا هو طبعا في حاجات المكرونات والرز والدقيق والحاجات دي بحطها في الضرفه الصغيره دي. فانا ان شاء الله هجيب التربو اللي في البلكونه، هغسله غسله حلوه لان مركون بره بقاله فتره. هغسله وهحط فيه بقى المكرونات والحاجه دي، وهستغل الضرفه الصغيره دي في حاجات تانية ان شاء الله. فهنا طبعا انا في اول فيديو بصوا يعني بوشت الارض حطيت فيها كلور بقى، قلت عشان أنا مش هيتشال تاني، يستحيل الدولاب ده هيتشال تاني لان شلناه اول مره رجليه اتكسرت من تقله. والرخامه اللي انتوا شايفينها دي طبعا دي كانت بتاعت الصالون بتاعي يا جماعه. الصالون اترمى والرخامه اتحطت في اوضه الطبيخ. فقلت ادعكها دعكه حلوه بقى. فقلت بقى ايه اديها دعكه حلوه بقى، والطبيخ بقى مكان تحت الدولاب عشان ده خلاص بقى مش هيتشال تاني. حتى لو قلبت ميه بعد كده وسيقت هيبقى كده يعني هدخل ميه من تحت كده مش هيتجر، هو مستوي لوحده. شايفينه كان عامل ازاي؟ بس بصراحه نفعني ونفع بالله. لمم حاجات كتيره فوقيه وتحتيه وجواه، فمش هنقدر نستغنى عنه. فرحت دعكه الرخامه بقى دعكه حلوه. وبالنسبه للبلاط يعني انا اتقال لي قبل كده حطي له فلاش. انا بص حطيت له كلور، اتعمدت ان انا اسيبه يعني، حطيت له كلور وسبته مده طويله. وبعد كده رحت حطيت ميه ونستبون وديتول ودعكته دعكه حلوه. بقيت ادعكه واسيبه شويه يتنقع وارجع له تاني. بس هو لون البلاط كده يا جماعه، هو والله انا حبيت اطلع البقع اللي فيه دي، بس هو اصفر في اسود يعني مش هيتحرك من مكانه عن كده. فان شاء الله قدام شويه هجيب مشمع زي ما قلت لكم. وانا كان في شويه كراكيب كده حاجات جوه الدولاب، رحت منضفاه بالمره بقى، قلت يبقى كله بقى ايه على نضيف. ورحت حطينا مكانه والحمد لله. فاضل بقى ايه نلمه فيه كراكيب. بس بصوا كان الوقت ضيق جدا يعني، خلاص كنا داخلين على الساعة خلاص يعني حوالي 4:30، وكنت لسه ما عملتش حاجة في الأكل. فرحت أوام بقى يعني. أول كارثة هنبص دلوقتي هنشوفه ايه اللي جرى يعني. بس الحمد لله رب العالمين والله العظيم لولا ربنا معانا ومع جوزي كانت ايديها يعني، كان الله اكبر الله اكبر وتر اتقطع ولا كان حاجه زي كده. بس ربنا سترها معانا. انتوا هتشوفوا دلوقتي ايه اللي جرى. فرحت اول حاجه بقى كنا جايبين 3 سمكات كده، مش هعملهم كلهم لان هما بسم الله ما شاء الله يعني. اخدت الاتنين الكبار وهشيل واحده لتاني يوم. كان في سمك بغبغان كده، قلت هعمل تاني يوم ان شاء الله ايه السمكيه دي مع السمك البغبغان. والمصارين هنا بصوا بتاعت السمك والنخشوش والحاجات دي ما بحبش احطها بصراحه مع بقيه يعني الزباله عشان ما تعملش ريحه. دي بالليل كده في الروقان بتبقى الشارع مليان قطط بصراحه، برمهم لهم بياكلوهم في ساعتها. ما اكذبش عليكم، بيبقوا بيدوروا على اكل وكده بيبقوا. فانا اي حاجات زي كده ما برضاش احطها لان على بال ما بتتحط يعني بيجي الراجل يشيلها وكده بتبقى ريحتها ما بقت خلاص مش حلوه. فانا بحطها لهم طازه كده ايه يستفادوا بيها. رحت الاول منضفاهم وغسلتهم حلو قوي قوي. فهنا كان في برطمان الصلصه بقى، كنت عايزه اعمل بدنجان بالصلصه. انا بحب اخرط له طماطم يعني، بعمله بالصلصه وبسبك معايا طماطم كده، بقطع له طماطمتين كده ولا حاجه بتديله طعم احسن من لما بتعمليه بالصلصه لوحدها. يعني انا الصلصه لوحدها انا عامه انا ما بحبهاش في الاكل، بس ساعات كده ايه ببقى مضطره ان انا ايه احطها جنب الاكل. فرحت قلت له بس ايه افتحها لي عشان انا ايديا زي ما انتوا شايفين كانت عامله ازاي. راح البرطمان طرشق في ايده وهو بيلف الغطا جامد، اقسم بالله زي ما بقول لكم. الحته هتشوفوها دلوقتي، الحته اللي من تحت فرقعت ازاي ولا اتعملت ازاي. طبعا دي مليانه صلصه انا بحسبه والله اكبر دم. بقى ايه بصوا روحي راحت ومفاصلي دي ثابت. انا قلت في حاجه دي فيها حاجه جامده على منظر البرطمان.
فبقيت اقول له اغسل ايدك، طب اغسل ايدك بس اشوف فيها ايه، بس بقى هو مش عايز يفجعني وعارف اقل فجعه بتعمل فيا ايه. فمش هو خايف يكون في حاجه في ايده ومش يعني مش حاسس بيها دلوقتي، لان لا قدر الله ما بيكون تعويره ازازه حاميه ولا حاجه زي كده مش بتحسي بيها في ساعتها. فمطبق ايده ما فيهاش حاجه ما فيهاش حاجه، وانا اقول له طب اغسل ايدك اشوف ايدك فيها ايه. فلحد ما شطفها انا كان دمي هرب. فالحمد لله الحمد لله ما طلعش فيها حاجة. هي بس الإزازة ولحق نفسه البرطمان طرشق في ايده والحمد لله ما اتكاش على قعر البرطمان جامد، الحمد لله يعني ربنا كريم. ربنا ما يجيبلكوش حاجة وحشة ابدا ويكفينا شر اي حاجة وحشة. الكارثة التانية بقى حصلت لي انا، يعني بص كنت خلاص بطلع في الروح على الفطار. اقسم بالله زي ما بقول لكم اللي جرالي النهارده عمر ما جرالي في حياتي. فالحمد لله انها بتيجي على قد كده، الحمد لله رب العالمين. عايزه بقى اقول لكم بالنسبه للفيديو اللي فات. بصوا انا في بدايه الفيديو قلت لكم ايه، ما قلتش يوم جديد من يوميات خدوجه يا جماعه. انا عارفه ان انا اخدت مقاطع من الحاجات اللي انا كنت عاملاها. بصوا برطمان الصلصه، بصوا الحته اللي اتكسرت دي كانت في ايده، هو بيلف الغطا والحته المكسوره دي في ايده. بصوا ستر ربنا، الحمد لله يا رب، الف حمد الف شكر، الحمد لله والله ربنا كريم. فانا قبل كده قلت لكم لو كنت تعبانه ولا مش قادره اصور معاكم ولا اي حاجه، انا بجيب مقاطع وبلزقها في بعض وبنزلها، بعملها فيديو بصراحه، لان انتوا عارفين ان مجالنا لازم ننزله، حتى لو فينا ايش بالذي لازم بننزله فيديوهات، لازم ان شاء الله على الاقل يوم فيه يومين ما فيش حاجه زي كده. فانا عندي فيديوهات خلاص ماتت ومحدش بيتفرج عليها من رمضان اللي انا نزلته ده من رمضان اللي فات. فانا حبيت اقول لك يعني لو مثلا انت في عزومه، حتى انا في اول فيديو قلت لك لو عندك عزومه، انا ما قلتش انا عندي عزومه ولا انا ما قلتش انا عامله عزومه النهارده ولا ناس جايه لي ولا كده اهوت. فانا بقول لك لو عندك عزومه ولا عامله عزومه اعملي كذا كذا، قومي بدري واعملي وخلي وسوي، ورتبت لكم اليوم بحيث ان انتوا ايه تاخدوا تطبقوا مني على طول. فيعني حبيبتي قالت لي انا اكلمك على راسي، طبعا انا ما زعلتش. بتقول لي خدوجه ده الفيديو ده قديم، الدولاب مش مدهون. فانا ما قلتلكوش والله ده يوم جديد من يومين خدوجه، انا ما قلتش يا جماعه والله عشان ما نضحكوش على بعضينا. انا قلت لك لو عندك عزومه تعالي اقول لك هتعملي ايه. فالحمد لله يعني، فما تزعلوش مني وما تتضايقوش لو مثلا بعيد حاجه زي كده ولا كده، دي بتبقى حاجه خارجه عن ارادتي، وعشان انا ما اتاذاش في المحتوى اللي انا بقدمه. لو مثلا مش قادره اصور ولا قادره اعمل حاجه ولا كده، وقعدت مثلا 4-5 ايام مش قادره اصور، فدي انا بتاذى في التعب اللي انا بتعبه في القناه ولا في الصفحه. انا بتراجع اكتر ما هي المشاهدات معدمه في رمضان، مفيش مشاهدات خالص. فيعني معلش ما تتضايقوش مني لو لقيتوا حاجه متعاده كده ولا كده، بس انا اقول او تستفادوا من الفيديوهات اللي هي اللي اتنست خلاص معلهاش خلاص مشاهدات وماتت، فانا اقول احييها، وبرضه ممكن تستفادوا تاخدوا منها اي حاجه تستفيدوا منها. لو وصلتوا معايا لحد هنا يا ريت ما تنسوش اللايك. هنا كنا حشينا السمك بتاعنا وجزيناه كده، انا بحب اجزه كده عشان احشي الحتت اللي لما بتكون السمكه بسم الله ما شاء الله كده كبيره، التوابل بتاعتها مش بتطولها كلها، فانا الجزتين دول كده وبحشي الحتت اللي انا جزيتها، بتدي طعم السمكه حلو قوي. طبعا توم وكمون ورشه فلفل اسود وفلفل اخضر وتوم وكل ده، عملت الحشوه بتاعتها ووصلتوا معايا لحد هنا. ما تنسوش اللايك. وعملنا الباذنجان ده اللي كان جوزي الحمد لله رب العالمين. نيجي بقى بص الطاسه الاثريه دي بقى، بص محدش عيب على الطاسات بتاعتي يا جماعه، اذا كانت طاسه السمك ولا بتاعه البطاطس محدش عيب عليهم. بص انا لما بغسلها انا والله ما بعرف اغسلها اقسم بالله، فانا الزيت اللي فيها بحط عليه ميه واغليه كده على النار عشان بس ما يسدش الحوض ولا يعمل دهون، وبقلبه وبحط فيها شويه مسحوق وميه برضو، وبفضل اغليها كده شويه كده وبعيد عليها بالليفه وهي على النار، كل ده عشان اضمن ان هي ايه ما فيهاش اي اثار من الزيوت القديمه، واضمن ان هي اتغسلت حلوه قوي. التانية برضو بتاعه البطاطس بعمل فيها كده،
فهم شكلهم كده، هم يعني والله حاجات أثرية يا جماعة، والله ما نعيبوش عليها، يعني الحاجات دي أنا معتزة بيها من ريحة الحبايب. أم حماتي بقى يعني والله العظيم أنا عندي حلة هنا. بص هبقى أوريها لكم، اللي هي من غير إيدين كده ومسودة شوية من ناحية الإيدين دي. أخت مرات أخت حماتي، مرات أخت حماتي كانت عطشها لها. فعندنا حاجات يعني ايه، بصوا حاجات قديمة قوي، يعني ما ايه ما تعيبوش من غير تريقة. بس كده ضمنت ان هي اتغسلت حلوة قوي قوي كده، بقت زي الفل، بس هي شكلها كده. رحت سبتها تنشف على النار بقى عشان الزيت ما يفرقعش ولا حاجة. ورحت عملت حطيت عليها زيت نجيف وسبته يقدح، ورحنا عملين البدنجان بتاعنا. نيجوا للكارثه بتاعتي بقى، انا الحمد لله والله العظيم ثلاثة زي ما بقول لكم. انا وانا على الاكل انا كنت بطلع في الروح. بلعت شوكه، ومش الشوكه اللي هي الشوك اللي بالكوا فيه اللي هو العادي كده اللي بنبلعه له لقمه بينزل عادي. لا اقسم بالله انا حاساها شوكه كبيره جدا، معرفش جات لي ازاي. وقفت في نص زوري، ولا عارفه ارجع ولا عارفه انزلها ولا عارفه اعمل حاجه، خلاص روحي راحت، ما بقتش قادره اتنفس. وبلعت، قال لي كوري لقمه، كور لي لقمه كبيره كده، قال لي ازلطيها. بقت مش عارفه اتكلم، خلاص الكلام اتحاش والنفس اتحاش. والله العظيم ثلاثة وقفت لي في المريء، نزلت من زوري. وكل ده هي نازله بالعرض. انا حاسه بصوا جرحت المريء عندي من ناحيتين، اقسم بالله زي ما بقول لكم. بقت حاسه بنزولها بتكحت في المريء عندي. بقت اللقمه تنزل وهي لسه محشوره في المريء بتاعي، حاسه بحشرتها في المريء واقفه لي بالعرض. بقيت خلاص خلاص هموت، اقسم بالله اول مره يجرى لي حاجه زي كده. بقت عماله تشاهد، وخلاص تلكت وروحي راحت، وبقت مش قادره. بقت اللي طالع عليا بقى عمالين يكوروا لي في عيش ويتفسوا لي، بقوا يزغطوني زي البط. انا عايش عمري كله مش عارفه الموقف ده، انا مش عارفه جات لي منين. يعني بيقول لي انت مش بتدغدغي، قلت له ازاي يعني حد مش هيدغدغ؟ ازاي بقى يزعق لي من الفجعه اللي اخدناها. انت مش بتدغدغ، انت بتزلطي. قلت له والله ما عارفه جات لي منين. بقى انا فعلا والمصحف ما حسيت بيها الا وانا يعني اكلت اللقمه، ما حسيت بيها الا في بعد حلقي بشويه في نص زوري بقى، خلاص بقى مش عارفه ولا عارفه ارجعها ولا عارفه انزلها، خلاص اتحشرت بالعرض. فعلى بال ما نزلت انا حسيت ان كل ده من اول زوري للمريء لمعدتي يومين، وانا بصوا بصوت مش قادره، كنت تعبانه جدا جدا، حاسه كل ده تعوير تعوير. آه، بقى اخواتي يقولوا لي طبعا عرفوا بالموضوع، وامي بقت يعني اختي قالت لي قبل ما تنامي استحلبي معلقه عسل ابيض، قالت لي لو لا قدر الله جرحت لك المريء ولا المعده ولا كده، قالت لي العسل الابيض بيلقم الجروح. وامي قالت لي طب ابلعي بتاع دي طحينه. بقى كل واحد يعني مش عارفين يعملوا لي ايه. وانا بقيت عماله يعني بقيت احط ايدي على الحتت اللي وجعاني، بقيت اقرا الايات المشفيات. كنت تعبانه، شفت يومين ربنا ما يوريهم لحد يا رب. وكان يوم كله كان غريب الشكل، الحمد لله الحمد لله انها بتيجي على قد كده والله. فلو الواحد ربنا بينجيه من حاجة كده ولا كده، والله بفضل ربنا وستره علينا وفضل دعواتكم ربنا ما يحرمنيش منكم أبدا. وعايزاكم تدعوا لي دايما يا رب، يبارك لي فيكم ويخليكم ليا دايما في ظهري ودايما مساندني كده أعز اخوات. فهنا كنا خلاص خلصنا صلصة البدنجان وقليناه، وكنت خلاص تبلت السمك وسبته يتنقع في التتبيلة بتاعته شوية، بعد كده رحت قلياه. وتفضلوا معانا لو وصلتوا معانا لحد هنا، وصيام مقبول ان شاء الله كده، وكل سنة وانتم طيبين. ربنا يعود عليكم الايام بخير يا رب، وما يحرمكوش ابدا من حبايبكم، ويخليلكم كده اصحاب بيوتكم يا رب، وما يحرمكوش من اولادكم ابدا. ربنا يبارك لكم فيهم، واللي لسه مخلفش ربنا يديله ويعطيه يا رب، ويدي كل مشاء للذرية الصالحة، اللهم امين.
انا السمك البغبغان هو اللي قلت لكم عليه، يعني انا شلت سمكية تاني يوم ان شاء الله هعملها بقى مع يعني السمكية والكام واحدة البغبغان. كنت جايبة بتاع كيلو الا ربع كده، يعني قليل لما بلاقيه سمك البغبغان ده في السوق بصراحة، انا بحبه قوي، يبقى طعمه حلو قوي. عملنا السلطة بتاعتنا، السلطة الخضراء. وأرجو إنه يكون فيديو النهاردة يكون خفيف على قلبكم، تكونوا استفدتوا منه كده بأي حاجة. وأنا فرحانة قوي اللي كل اللي بيدخل الفيديو يقول لي، يعني اللي بيشوف الفيديوهات بيقول لي المطبخ نور، المطبخ ما شاء الله، المطبخ جميل. أنا بفرح جدا بكلامكم ده والله، وحاسة إن الحمد لله فعلا المطبخ بقى يعني كان فين وبقى فين، الحمد لله. وعقبال الشقة كده ادعولي كده ربنا يقوينا كده ان شاء الله، ونكمل بقية الشقة. والبلكونة دي عايزة سنة عشان تخلص في البلكونة ربنا يسهل الحال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.